bonjour حضرة المدير، ممكن اطلب منك سلفة على المعاش تظبط ال vitesse؟ تكرم عينك، تعي بكره مثل هالوقت. مسيو الماما عندها IRM ضرورية كتير، فممكن اطلب منك سلفة على المعاش؟ تكرم عينك، تعي بكره مثل هالوقت. bonjour سعادة المدير، انا بقول جاي تطلب سلفة على المعاش، تعا بكره مثل هالوقت. بسمة وطن، الجمعة بعد الأخبار على LBCI وال LDC.